كيفاش نقيموا ال sécurité نتاع سموفت اليوم؟ اجاو معايا. مهدي، فسر لنا كيفني ال sécurité في سموفت. Donc كما تعرف، احنا في سموفت solution purement SaaS، كل شيء عندنا في ال cloud، les données نتاعنا cryptées. كلها cryptées. من end user لل serveur نتاعنا، وال sauvegarde bien sûr تصير d'une façon journalière، كيف كيف اللي cryptée. وين تصير sauvegarde؟ Sauvegarde تصير que ce soit نخليو copie عندنا هنا en local au cas où، وزيد عندنا deux ولا trois copies موجودين un peu partout في العالم، que ce soit في l'Europe ولا في l'Asie. شنو les normes تستعملوا فيهم من ال sécurité نتاعك؟ شنو اللي يخليكم متقدمين في ال sécurité؟ احنا توا قاعدين نحضروا في ال système de management intégré نتاعنا اللي هو في 3 normes، في l'ISO 27001، l'ISO 9001 و l'ISO 27701، اللي هو ذا باش يخلينا ال système تاعنا يكون adapté les normes internationales ويكون sécurisé bien sûr، وال niveau de disponibilité نتاعنا نتاع l'app نتاعنا تكون 99,9% plus ou moins ديما موجود ان شاء الله، و à tout moment نجموا ياكسيديو les données نتاعهم يكونوا في الحفظ والامان. Merci beaucoup. كيما قاعدين تشوفوا معنا، donc ال sécurité en SaaS اضمن برشا من اللي يكون عندك انت معناتها les données في l'ordinateur نتاعك معناتها والا في serveur موجود عندك في الشركة نتاعك، قد يتسرق، يتحرق، يعدم، تفقد ال données نتاعك الكل. ونتصور صارت الحكاية دي لبرشا من الناس. عندك les données نتاعك في ال SaaS في ال cloud اضمن بطريقة كبيرة برشا، اضمن بمراحل. هيك علاش تنجموا تكلمونا، عندكم test de 14 jours نجربوا فيه معناتها l'application، نفسروا لكم اكثر فيه. مرحبا بكم الناس الكل.